اليوم 13 نوفمبر، ونعلم جيدا ما هي الذكرى التي يحملها هذا اليوم، وسوف نرى أيضا القرار الكبير الذي أعلنه جلالة الملك محمد السادس. الرعب الذي أصاب البوليسارو الانفصالية حتى أنهم حاولوا تنفيذ مخطط خبيث بتيفاريتي وتم كشفه واعتقال المتورطين. كل شيء سوف نراه بالتفصيل، كبرها تصغر. أولا وقبل الخوض بهذه الأحداث، دعونا نبتدئ ونقول: عيش نهار تسمع أخبار. الجزائر فقط من تقيم الاستعراض ثم تمدحه، ولاحقا تكرم من شاركوا فيه. أتذكرون الاستعراض الكارثي الذي حدث منذ أيام؟ الجزائر تمدح هذا الاستعراض، وليس هذا فقط، توزع أوسمة حول تكريم من شارك بالاستعراض. بعد مسرحية الاستعراض الأخير لمظاهر القوة الضاربة انتهت الفعاليات، ولكنها لم تنتهي بعقل شنقريحة، فراح يحتفل بنجاح الاستعراض ثم أقام تكريما للمشاركين بذلك الاستعراض. إنها على ما يبدو الكوميديا المستدامة بأي طريقة كانت. أشرف الشنقريحة على مراسم تكريم وتهنئة من شارك بالاستعراض العسكري، وكأنهم قاموا بعمل بطولي، وكما لو أنها مناسبة احتفال بانتصار حاسم على عدو غاشم من وراء البحر أتى. نقل الشنقريحة تهاني تبون لجميع المشاركين، مؤكدا تقديره للجهود الكبيرة التي بذلت لإنجاح الاستعراض العسكري. ما هذا الاستعراض العسكري؟ طبلوا وزمروا له أكثر من شهر ويكرمون من شارك فيه. فعلا كما قال المثل: عيش نهار تسمع أخبار. وبما أننا قلنا عيش نهار تسمع أخبار، النظام الجزائري الذي أقسم أن جيشه مستعد للذهاب لفلسطين رفض استقبال قيادات حركة حماس بعد إغلاق مكتبها بقطر. سارعت أبواق الجزائر إلى الاختباء رافضة استقبال قيادات حماس بعد إعلان حكومة قطر عن إغلاق المكاتب. واعتبر نشطاء سياسيين جزائريين معارضين أن أبواق الجزائر خائفة من استقبال تلك القيادات رغم الضجة التي كان يطلقها النظام الجزائري حول مع فلسطين ظالمة ومظلومة وادعاهم بدعم المقاومة. زد هذا، الجزائر سوف تفتح عليها الآن أبواب جهنم بحال استقبلت قيادات المذكورة. جدير بالذكر أن تبون سبق وأن أقسم بخطاب رسمي أن الجيش الجزائري مستعد للذهاب لفلسطين، منتظرا فقط من مصر أن تفتح الحدود حين حدثت أزمة بين الجزائر ومصر. أي أن أبواق الجزائر من جديد تعيش بحالة من الفضيحة الكبيرة، ولأن هذه الفضيحة لا تنتهي والانتقاد والتناقض بالمواقف لا ينتهي، اسمعوا آخر الأخبار. البرلمان الجزائري يستعد لمناقشة مقترح لحظر التعامل مع شركات ترتبط بإسرائيل رغم توقيع الجزائر لعقد معلوبي أمريكي يدعم تل أبيب. غير مفهوم القرارات التي تأتي من الجزائر. يوقعون معلوبي أمريكي يدعم إسرائيل، وبذات الأمر يريدون الابتعاد عن الشركات التي تدعم إسرائيل. يتجه البرلمان الجزائري نحو مناقشة مشروع قانون جديد يهدف إلى حظر أي تعامل اقتصادي أو تجاري بين الشركات الجزائرية والشركات الأجنبية التي تدعم إسرائيل أو تقدم لها تمويل، بخطوة يدعي أصحاب المقترح أنها تتماشى مع مساعي البلاد لتفعيل آليات المقاطعة. للوهلة الأولى قد يظن البعض أن هذا القرار ممكن تنفيذه على أرض الواقع. نقول لكم بكل اختصار: من وقع منذ أيام اتفاقية مع لوبي أمريكي يدعم إسرائيل، غريب الآن عندما نستمع أنهم يريدون مقاطعة شركات تدعم إسرائيل. فاقد الشيء لا يعطيه. وبما أننا قلنا فاقد الشيء لا يعطيه، نعلم أن هناك أزمة بين الجزائر وإسبانيا بعد أن اعترفت إسبانيا بمغربية الصحراء، لكن الجزائر تحاول الركب الآن
على الأزمة التي ضربت إسبانيا بعد الفيضان. إسبانيا تقبل مساعدة التي عرضها جلالة الملك محمد السادس بفيضانات فالنسيا إلى جانب فرنسا والجزائر. بعد أن قبلت إسبانيا هذه المساعدة من المغرب، دخلت الجزائر على الخط وعرضت هي الأخرى المساعدة. هذا الأمر يدعو إلى الاستغراب. هناك أزمة بين الجزائر وإسبانيا، حتى أن العلاقات شبه مقطوعة، فكيف يوجهون طلب أنهم يريدون تقديم يد العون؟ أساسا الجزائر بها أزمات لا تعد ولا تحصى، فأي عون سوف تقدمه؟ الجواب بكل بساطة: بعد أن وافقت إسبانيا على استقبال المساعدات من المغرب وشكرت جلالة الملك على هذا الموقف الأخوي، نحن نعلم أن علاقات المملكتين علاقات أخوية. جلالة الملك محمد السادس والملك فيليب الثالث رأت الجزائر هذا الأمر فدخلت على الخط وحاولت على ما يبدو الآن التشويش على هذه المساعدات. كيف؟ باقتراحها أيضا إدخال مساعدات. لحدود الساعة لم يتم نشر هذا الخبر بشكل رسمي، حتى أن إسبانيا لم ترد على دعوة الجزائر. عندما نرى أن الجزائر تريد أن تتباهى حول تقديم مساعدات أو ما شابه ذلك، أتعلمون أن هذا الأمر يذكرنا بقرار إلغاء العقوبات عن إسبانيا وتحويله على فرنسا؟ ما معنى أن تقوم الجزائر بتكملة الاتفاقيات التجارية مع الإسبان على حساب فرنسا، ونحن نعلم جيدا أن العلاقات متوترة بين الجزائر وباريس وبين الجزائر ومدريد؟ إذا لماذا يحاولون تغطية الشمس بالغربال؟ وما قصة هذا التخبط الكبير التي أصبحت تعيشه الجزائر بكل فترة وحين؟ قرارات تخرج بالليل يتراجعون عنها بالنهار، فلماذا؟ إليكم الجواب. الجواب واضح وضوح الشمس: بسبب عودة ترامب لرئاسة أمريكا. أتعلمون أن ترامب سوف يعطي كثير لملف الصحراء المغربية؟ بعد عودة ترامب خبراء يتوقعون تزايد الدعم الدولي لمغربية الصحراء. نعلم أن أول دولة اعترفت بمغربية الصحراء هي أمريكا، ونعلم أن الاعتراف كان بعهد ترامب. وعند عودة ترامب شاهدنا بالعهد الأولى لحقت بالاعتراف الأمريكي إسبانيا، ألمانيا ودول عديدة، حتى فرنسا ركبت القطار. الآن بالعهد الجديد هناك تقارير تؤكد أن دول عظمى سوف تركب القطار وتسير باتجاه الاعتراف الأمريكي بمغربية الصحراء، خصيصا بعد الاعتراف الفرنسي وبعد القرارات التي يتخذها ترامب. أتعلمون أن ترامب عين توماس هومان على رأس وكالة مراقبة الحدود والهجرة؟ أتعلمون أن ترامب يتخذ قرارات على ما يبدو لتقوية العلاقات المغربية الأمريكية أكثر وأكثر؟ إذن علاقات المغرب وأمريكا علاقات مترابطة، ونستطيع أن نعلنها بصراحة أن البلدين يعيشا حالة من التودد الكبير. وبما أننا نقول أن ترامب سوف يعطي لملف الصحراء الكثير، شاهدنا الاعتراف الفرنسي مؤخرا. دخل محللون على الخط وقال: لماذا لا ندمج الاعترافان ويشكلان قوة لصحراءنا المغربية؟ إذا اتحدت جهود ترامب وماكرون بدعم المغرب بقضية الصحراء، فسيكون الحل تحت السيادة المغربية دون أي منازع. أمريكا صاحبة القلم بمجلس الأمن، وماكرون قالها من الرباط: سوف نقاتل من أجل دعم الموقف المغربي حول الصحراء المغربية. قال الخبير الإسباني بالدراسات العربية الإسلامية برنابي لوبيز أنه بحالة اتحدت أمريكا مع فرنسا من أجل توحيد جهودهما اتجاه ملف الصحراء المغربية، هذا الأمر سوف يأتي عنه نهاية أطروحة البوليساريو الانفصالية ووضع نقطة حول إنهاء أحلام الجزائر التوسعية.
شاهدنا فرنسا كيف أنها دافعت عن الموقف المغربي أمام قرار محكمة العدل الأوروبية، وشاهدنا أمريكا أيضا صاحبة القلم بمجلس الأمن اتخذت قرارات واضحة ومؤيدة للموقف المغربي. هذا أولا. ثانيا، التصريحات الفرنسية التي أصبحت تتهافت على المغرب. على سبيل المثال وزير الخارجية الفرنسي، أتعلمون ماذا قال صباح اليوم؟ كشف أن بلاده تريد جعل علاقاتها مع المغرب نموذج للشراكة يتم تطبيقه على العلاقات مع بلدان أفريقيا. زاد على ذلك زيارة سفير فرنسا للصحراء المغربية وإعلانه من داخل مدن الصحراء عن تنزيل الاعتراف بشكل صريح. ماذا تبقى الآن؟ تبقى أن تتحمل الأمم المتحدة مسؤوليتها كما دعاها جلالة الملك بخطابه الأخير، لأن جلالة الملك وضع الكرة بشباك الأمم المتحدة عندما قال: على الأمم المتحدة أن تتخذ قرارات واضحة وعلنية لإنهاء هذا النزاع المفتعل. إلى متى والأمم المتحدة سوف تبقى تشاهد الانتهاكات التي تحدث بمخيمات تندوف، سرقة المساعدات، تسليح الأطفال؟ كل هذا رآه دي مستورا. إذن على الأمم المتحدة انهاء الجدل. وعندما نقول أن هناك اتحاد أمريكي فرنسي دعما لمغربية الصحراء، هنا نقف عند موضوع هام للغاية. إن بقيت الجزائر تعاكس الرؤية المغربية فسوف تتكبد نتائج كارثية، أي الجزائر على شفا الانفجار، فعليها أن تستيقظ قبل فوات الأوان. هذا ما قاله مؤرخ فرنسي يدعى برناردو لوغان، قال أن الجزائر تتبنى موقف شبه نزاعي تجاه المغرب بإطار سياسة تعكس الفوضى وسوء الإدارة التي تشهدها الساحة السياسية الداخلية بالبلاد، إضافة إلى انتشار الفساد ونهب الموارد. الجزائر لم تعد تستطيع أن تعاكس الرؤية المغربية أكثر. أساسا البوليسارو أصبحت تشكل عبء على النظام الجزائري، يتم نقلهم عبر الطائرات الجزائرية بأموال الغاز والبترول، والمساعدات يأخذها قيادات البوليسارو يصرفوها على أبنائهم بدول غربية. هذا إنما يؤكد إذن على أن الجزائر قد تدفع ثمن باهظ إن بقيت تعاكس الرؤية المغربية. شاهدنا العزلة التي أصبحت تعيشها خصيصا مع روسيا. الدبلوماسية المغربية، أتعلمون أن المغرب بفضل دبلوماسيته استطاع تحقيق توازن بين المعسكر الشرقي والغربي؟ سياسة التوازن بالعلاقات. المغرب الدولة الوحيدة اليوم التي لديها علاقات وطيدة مع روسيا ومع أمريكا، علاقات وطيدة أيضا مع دول عدة. أن علاقة المملكة بأمريكا وبأوروبا تتطور بإيقاع غير مسبوق، على حد تعبير ناصر بوريطة الذي قال أن علاقاتنا مع الاتحاد الأوروبي وطيدة رغم قرار محكمة العدل الأوروبية. قالها المغرب: هذا القرار لا يعنينا. إذن علاقاتنا قوية مع أمريكا ومع روسيا ومع أوروبا. قد يتساءل البعض: ما الدليل أن علاقاتنا قوية مع أوروبا؟ إليكم الجواب. أوروبا تقدم للمغرب $500 مليار لتمويل انتقال المغرب نحو اقتصاد أخضر ومواجهة أمور عدة. إذن انعاش الاقتصاد الأخضر لأبعد مستوى. أوروبا اليوم تعول على المغرب كثيرا لأنها ترى بالطاقة الخضراء هي الطاقة التي سوف تخرج أوروبا من أمور عدة. ولا ننسى أبدا أن فرنسا كان لها دور رئيسي بجعل البرلمان الأوروبي يدعم الموقف المغربي، لأننا ذكرنا أن وفد أوروبي بالآونة الأخيرة زار الصحراء المغربية. فرنسا، نقف قليلا من جديد عند فرنسا. يا ماكرون، ألم تعلن منذ أيام أو أشهر أن فرنسا لديها أكثر من 2.5 مليون وثيقة لتقديمها للرباط؟ ماذا حدث بهذه الوثائق؟ نريد أن نفهم آخر التطورات. أتى تقرير يقول أن فرنسا بالفعل أعادت إلى المغرب 1.5 مليون وثيقة من أرشيف الاستعمار
كشف تقرير رسمي فرنسي أن الوثائق أصبحت بيد المغرب. وبحسب التقرير الوثائق الاستعمارية التي تعيدها فرنسا إلى المغرب ستدعم حجج ومطالبة السيادة على كافة أراضي المملكة بما فيها الأقاليم الجنوبية. الرئيس الفرنسي ماكرون وعد بتسليم المغرب إرشيفات تتعلق بالفترة الاستعمارية، مشيرا إلى أن الأمر ليس سابقا، حيث سبق وأن سلمت السلطات الفرنسية إلى نظيرتها المغربية عدد كبير من الوثائق والأرشيف. السلطات الفرنسية كانت بالسابق ترفض إعطاء المغرب الوثائق، لكن بعد عودة العلاقات بشكل متناسب بالندية، علاقات وثيقة، علاقات بها ثقة بين الطرفين، فرنسا سلمتنا هذه الوثائق. ما تبعيات هذا الأمر على الجزائر؟ لأننا عندما نقول وثائق هذا يعني نتحدث عن الصحراء الشرقية المغربية أيضا. الجزائر أصيبت بصدمة كبيرة وأصيبت بالسعار، حتى أنها بدأت تتحرك من جديد. نشرت جيشها وأسلحتها على حدود المغرب. هنا يطرح سؤال: ما الذي تريده الجزائر؟ يعزز التصعيد المسلح لجبهة البوليسارو ضد المغرب فرضية المواجهة العسكرية والحرب بالمنطقة، وهي خلاصة تنتهي إليها التحليلات والتقديرات والحسابات السياسية المعقدة بالمنطقة، حيث برز بالساعات الماضية حديث عن رغبة الجزائر بإشعال حرب، إذ كشفت وسائل إعلام فرنسية أن الجزائر قررت نشر عدد كبير من جيشها وأسلحتها على الحدود مع المغرب، بظل تزايد المخاوف من مواجهة بين الجارين المتخاصمين، أي مواجهة قريبة بين المغرب والجزائر. واعتبرت الصحيفة الفرنسية بتقرير لها أن محاولة مقاتلين من جبهة البوليسارو المدعومة من الجزائر مهاجمة تجمع للمدنيين بالمحبس والمتاخمة للحدود، هذا الأمر يعتبر استفزازي. عادت الجزائر من جديد لنشر جيشها وأسلحتها بأكتوبر بتندوف بالقرب من الحدود المغربية كما تقول الصحيفة الفرنسية. وعادت الصحيفة الفرنسية لتؤكد ما قاله ناصر بوريطة بما سبق عندما حذر الجزائر من التصعيد. إذا الجزائر تحرك جيشها على الحدود، لماذا تحرك جيشها على الحدود؟ تزامنا مع أحداث المحبس. ما الذي تريده الجزائر بالتفصيل؟ الجزائر تريد إرسال رسالة مفادها أنها تريد ضغط طبول الحرب، والمغرب سيتكفل بالدفاع عن وحدته الترابية. هذا ما قاله عمر هلال داخل الأمم المتحدة: من يحاول الاقتراب يأتيه الرد السريع، لأن البوليسارو انتهكت القانون الدولي، والقذائف التي وجهت للمحبس سوف يكون حسابها عسير. لماذا نقول حسابها عسير والمغرب الذي سوف يرد؟ لأنه لا يوجد أي رادع أممي. أين الأمم المتحدة بعد القذائف التي أرسلت للمحبس؟ لم نستمع لأنطونيو غونتريس. أين أنت يا ديمستورا؟ ألم تشاهد القذائف التي أرسلت من الجبهة الانفصالية على المحبس؟ إذن المغرب الذي حاضر، والمغرب يحق له الرد بأي طريقة كانت طالما أنه يدافع عن وحدة أراضيه. المغرب له أحقية كاملة بالرد. كل هذه الأحداث التي تحدث بسبب انزعاج الجزائر من التخبط الدبلوماسي التي تتلقاه واحدا تلو الآخر، خصيصا بعد قرار مجلس الأمن الدولي. لماذا المحبس تعتبر منطقة هامة؟ لأنها القرية المغربية الأقرب إلى خط المواجهة مع أعداء وحدتنا الترابية كما نرى بالصورة. لماذا الجزائر الآن تنشر جيشها على الحدود تزامنا مع ذكرى 13 نوفمبر؟ نعلم ماذا يوجد ذكرى 13 نوفمبر، نعم ذكرى تحرير الكركرات وإعطاء البوليسارو درس قاسي لا ينسى. هذه الصورة لا تنساها الجزائر ولا صنعتها البوليسارو. زد على ذلك تقارير مغربية أيضا نشرت معركة تيفاريتي بعام 1976 وتحدثت عن أمور هامة للغاية حول الصفعات التي تتلقاها البوليسارو بكل فترة وحين. على الجميع أن يعلم أن المحبس منطقة حساسة، لأنها لديها أهمية استراتيجية لهذا الموقع الجغرافي.
تعود إلى تواجده عند الجدار الأمني الفاصل بين المنطقة العازلة وباقي الأراضي المغربية، ولقربها الشديد من تندوف التي تتخذها جبهة البوليسارو مركز لها. البوليسارو تتخذ تندوف مركز لها، والجزائر تقف على منبر الأمم المتحدة وتقول: لا شأن لنا بهذا النزاع، ونحن فقط لدينا صفة مراقب. كانت القوات المسلحة الملكية قد ردت على مجموعة انفصالية مسلحة بقذائف مضادة للدروع بعد أن حاولت اختراق الجدار الأمني عند منطقة المحبس، وانسحبت بعد اشتباك لم يستمر سوى لمدة قصيرة انتهى بتدمير آلياته. وعليه نقول ذكرى 13 نوفمبر تؤلمهم، لذلك اليوم وفق صحيفة فرنسية يحاولون نشر قواتهم على الحدود وإثارة الأعمال والمشاغبات. حان الوقت لهذه الأعمال والمشاغبات أن تنتهي. ما معنى أن تنتهي؟ من أين تأتي البوليسارو الانفصالية وتصل إلى جدار العزل؟ كيف تأتي لتستفز الجيش المغربي؟ نعم، تأتي عن طريق موريتانيا. إذن محور الحديث الآن موريتانيا. لقاء بين كبار قيادات الجيش بالمغرب وموريتانيا لتدارس أمن الحدود والأنشطة الغير مشروعة ومواجهة التحديات المشتركة. جلالة الملك محمد السادس القائد الأعلى ورئيس أركان الحرب العامة للقوات المسلحة الملكية أعطى تعليماته، والجنرال بريز أجرى لقاء هام جدا مع نظيره الموريتاني. ووفقا لبلاغ أتى بخصوص هذا الأمر. ماذا يريد المغرب؟ تعزيز الروابط العسكرية أكثر مع موريتانيا، تمشيط المنطقة بأكملها، إجبار موريتانيا على مراقبة حدودها. إجبار موريتانيا على مراقبة حدودها. نعم، نقصد ما نقول. لماذا نقول ذلك؟ لأن موريتانيا إن بقيت تتراخى بمراقبة الحدود وتجعل البوليسارو يهربون لاستفزاز الجيش المغربي، إذا موريتانيا متواطئة مع الجزائر. موريتانيا الآن بموقف صعب للغاية. عليها أن ترفع الجاهزية الكاملة وتأمين حدودها. ربما تتحجج أنها ليس لديها إمكانيات. هذا الأمر غير مقبول. لماذا؟ لأن المغرب التقى مع موريتانيا ليلة الأمس وأعلن صراحة أنه مستعد لتمويل موريتانيا بكافة الأجهزة والاستخبارات والأسلحة المطلوبة. المملكة المغربية اليوم لديها قوة استخباراتية كبرى، زد على ذلك قوة عسكرية ميدانية يحسب لها ألف حساب. أشاد المسؤولان العسكريان المغربي والموريتاني بتعزيز التعاون المغربي الموريتاني ونتائجه الإيجابية بمختلف المجالات، خاصة المتعلقة بالأمن والدفاع وبالتكوين وتبادل الخبرات. كما أكدا على ضرورة تعزيز التعاون بين القوات المسلحة للبلدين بما يخص أمن الحدود ومحاربة الهجرة غير النظامية والأنشطة غير المشروعة العابرة للحدود، وبالتالي المساهمة باستقرار المنطقة حتى تكون قادرة على مواجهة التحديات المشتركة. هذا أولا. ثانيا، تم التطرق لموضوع الكويرة. لماذا تم التطرق لموضوع الكويرة؟ لأن حان الوقت لإعمار الكويرة، وموضوع إعمار الكويرة يعتبر الضربة النهائية لأحلام الجزائر التوسعية. إعمار الكويرة هو الهدف المهم الآن بين المغرب وموريتانيا للتضييق أكثر على البوليسارو الانفصالية. وما أجمل أن نستمع لهذا الخبر مع ذكرى 13 نوفمبر، ذكرى ما حدث بالكركرات وتلقين البوليسارو الانفصالية درس قاسي لا ينسى. أتعلمون ما هو الأمر الغريب؟ الأمر الغريب أن الجزائر تريد حشد قواتها على الحدود، وبذات الشيء منذ أيام قالت أنها تبحث عن وساطة من أجل إعادة العلاقات مع المملكة المغربية. أغرب ما يمكن أن نسمعه، يحركون الجيش قرب الحدود وبذات الشيء يتوددون من أجل تفعيل وساطة بين البلدين. قلناها أكثر من مرة، وجلالة الملك محمد السادس أعلنها بخطابه التاريخي أكثر من مرة. علاقات المغرب والجزائر لا تحتاج لأي وساطة. المغرب يفتح أبوابه واليد ممدودة، لكن على الجزائر أن تستيقظ وتسير نحو الطريق الصحيح. حتى بآخر خطاب كانت اليد ممدودة. نعم، عندما قال جلالة الملك على الدول
أن الدول بأكملها مدعوة للانخراط بالمبادرة الأطلسية. ما معنى المبادرة الأطلسية؟ أن تصبح للدول منفذ على المحيط الأطلسي، لكن وفق شروط مغربية. الجزائر التي تبحث عن منفذ على المحيط الأطلسي، المنفذ موجود أمامها، لكن عليها أن تلتزم بأن تبتعد عن صنيعة البوليسارو وتسير نحو طريق صحيح عنوانه الرؤية المغربية والمبادرة المغربية التي اعتمدتها كبريات الدول العظمى. وبما أننا نرى أن علاقات المغرب والجزائر تسير بمنعطف غير مفهوم، يحشدون الجيش، يدعون لوساطة، أي تخبط. بن كيران أرسل رسالة للجزائر، ماذا جاء فيها؟ قال بن كيران: لا يمكن مقارنة المغرب العريق بتاريخ الجزائر، ومن يفعل ذلك فإنه يرتكب جرم. شدد بن كيران على أنه لا يجب المقارنة بين المغرب والجزائر، مؤكدا على أنه لا يمكن مقارنة بلد تاريخه يمتد لأكثر من 1200 عام مع بلد حديث وجده الاستعمار الفرنسي بلا دولة. وأضاف بن كيران خلال ندوة جديدة له أن الاستعمار الفرنسي للجزائر سنة 1830 وقف بحدودنا إلى غاية 1912، ودخل بعقد حماية ولم يدخل بعقد استعمار. وقال هناك أشياء عديدة تجعلنا نرفض المقارنة. وأضاف بن كيران خلال حديثه عن المقارنة غير المستقيمة بين البلدين: عندما جاء الاستعمار للمغرب مر بطريقة مختلفة. وزاد بن كيران بالقول: لا يمكن مقارنة تاريخ المملكة المغربية مع دولة الجزائر الدولة الحديثة التي ليس لديها هوية. هذه كانت تصريحات بن كيران مؤخرا. طبعا تصريحات بن كيران شكلت جدل كبير على مواقع التواصل الاجتماعي داخل الجزائر. لماذا نقول شكلت جدل؟ لأن تصريحات بن كيران تصريحات حقيقية. لا يمكن مقارنة امبراطورية علوية شريفة بالجزائر. هذا ما أكده بن كيران. زد على ذلك هذه الحقيقة، وباقي الجزائر نراهم يحاولون اقتباس القفطان والكسكس وأمور عديدة، زليج وأمور لا تعد ولا تحصى، أي فقدان الهوية. اكتبوا لنا بالتعليقات ما رأيكم بهذا الموضوع. ونقول: فاقد الشيء لا يعطي. لا يمكن أن يبحثوا عن وساطة لعودة العلاقات ويحشدون جيشهم بذات الوقت. لماذا؟ ضدا بذكرى 13 نوفمبر، هذه الذكرى التي فعلنا، هذه الذكرى التي لقناهم درس قاسي لا ينسى للبوليسارو. زد على ذلك تم التباحث، تم الحديث من جديد حول معركة تيفاريتي وأمور كذلك.